السلام عليكم. في العصر الجاهلي كان هنالك شاعر وفارس لا يغلبه أحد، وهو عنترة ابن شداد العبسي. وكان عنترة ابن لجارية، وهذه الجارية كان اسمها زبيبة، ولم يلحقه أبوه بنسبه ولم يعترف به كابن له، إلى أن ظهرت فروسية عنترة وشاعريته البالغة، وكان يحب ابنة عمه عبلة، وذكر ذلك كثيرا في قصائده. وفي يوم من الأيام تعرضت قبيلة عبس إلى غزو من قبيلة أخرى، وأخذوا كل ما لديهم من أموال. وكان شداد أبو عنترة يعرف بفروسية عنترة وعزمه في القتال، فأمره أن يقاتل، وقال له: كر يا عنترة. فقال له عنترة: لا يحسن العبد الكر، إنما يحسن الحلب والصر. وأراد بذلك أن يطلب حريته من أبيه، وأنه شاعر وذو نفس عالية، وأنه فارس لا يغلبه في النزال أحد. فقال له أبوه: كر وأنت حر. فاستبسل عنترة في ذلك أيما استبسال، واسترد كل ما أخذ، واستعاد بهذا حريته، وأصبح فارسا من فرسان عبس.